حد يشدني من نوم وانا بلف اهو. لا لا سيبك انت. لا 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 مش اول هتمسك ده زي فرمله. زي ايه فرمله؟ يعني مش اهو يعني عشان اقدر الف ده. فرمل ده فرمل كويس. سيب تعالى صور. ماشي سيبنا كلها استنى اوعى تلففش عشان هديك عامل حاجه تاني. تمام بس هات بقى.